السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين الحبابات ديالي الغزالات؟ كي دايرين مع الصحة بخير؟ غبرت عليكم مدة هادي، رجعت ليكم من جديد بفيديو جديد وخرجتكم معايا خريجة ظريفة لمدينة اكيلاس لواحد البلاصة في البحر، وهانتم معايا البنات حتى نوصلوا ان شاء الله مع واحد شوية ديال الموسيقى. وانتم معايا البنات. ها انتم البنات الحبابات ديالي الغزالات، كيف ما شفتوا اللي جيت هنايا انا والوليدات ديالي والزوج ديالي. فرشنا هنا واحد الفريشه بحال الشكل ديال المغرب، الحصيره هنايا وجبنا فريش هكا خفيف ظريف، وجبنا الوليدات كيف ما شفتوا. هنا هاد البلاصه زوينه البنات، هنا في مدينه اكيلاس على حساب البحر. واحد البلاصه هنايا هي شويه قبل ما تدخلي لاكيلاس، كاين واحد الخرجه هكايا على حساب البحر هنايا نقيه، وكذلك حتى بحال اللي بغات تعوم ولا بغات تبرد. سمحوا لي البنات، باقي شويه ضاربني البرد، باقي شويه عيانه. اللي بغات تبرد هنايا مستور، هاد البلاصه مستوره، وكذلك كيكونوا فيها بحال هكايا صبليونيات وناس محترمين. زوينه هاد الجليسه هنايا. كاين كيجيو الناس البنات كيطيبوا هنا، تجيبي معك الشوا كذلك تشوي هنايا، ما كاين حتى شي مشكل. حنا كنلقاو هنايا الفاخر هنايا في هاد الجليسه فين جلسنا، وهنايا مع الظل وهاد الشجيرات هادو. حطينا الطوموبيل هنايا البنات وفرشنا تفريشه هنايا، تغدينا هنايا في هاد البلاصه هادي كما شفتوا. الحصيره ديال المغرب البنات. توحشتكم بزاف بزاف لمده هادي طويله
ما حطيت حتى شي فيديو على نظر الظروف ديالي، وكذلك نظر الصحه ديالي، وكذلك كنت عيانه شويه البنات، ما كنتش كنقد انني نصور لكم. وقلت اليوم علاش لا، لانني خرجت اليوم جبت وليداتي الاكيلاس اليوم شدوا العطله كما شفتوا. ملي شدوا العطله قلت لنا علاش لا اليوم ديال العشيه هكا، والراجل كذلك حتى هو ما خدمش اليوم. جبناهم يتبحروا شويه ودابا راه مشاو هما والوليدات مشاو يدوشوا مشاو يتبحروا شويه البنات. سمحوا لي الصوت ديالي اللي متغير شويه، وتنتمنى يا ربي هاد الخريجه هادي نفوج عليكم شويه. وهانتوما معايا البنات، راه غزاله هاد المنطقه هادي، فيها هاد الشجر هذا بحال الشكل ديال بحال الريحه ديال اليازير. هذا يمكن بحال شجر ديال الارز اللي كيكون هكا، يقدر تيكون في المغرب. ونقيه البلاصه، ما كتلقاي حتى شي حاجه البنات في الارض هكايا. تجيبي هكايا اللي عنده هكا دوك الطبيلات اللي تيكونوا كيداروا هكا في الطوموبيل، اللي عنده مثلا هكايا تجيبي هكا وتسرحي النيت في الارض هكايا مزيان، وما كاين لا وسخ لا حتى شي حاجه. نقيه البلاصه، ما كتلقاي لا وسخ لا حتى شي حاجه. نتوما كما تشوفوا كاينين هاد الشجيرات هادو مضلين على هاد البلاصه هادي، والبحر راه من الجهه الاخرى. دابا انا خلاوني بوحدي هنايا، خفت لا نتفوت على هاد البلاصه هادي ويجي شي حد لهنا ولا. المهم انا منين غادي يجي شي حد هكا يجلس ليا في البلاصه، غادي نصور لكم تما البلاصه فين كاين البحر. وهذا رائع البنات، رائع. الواحد يفوج ويضرب الدنيا بركله كيف ما نقولوا. المرض راه ضروري، المرض كاين. تنمرضوا، تنوقفوا على رجلنا تاني، نكافحوا تاني، ونزيدوا لقدام تاني بوليداتنا. وكذلك اللي عنده وليداته ما فيها باس انه واحد النهار يخمم هكايا ياخذهم دويره خفيفه للبحر. هما اصلا تيعجبهم البحر، تيعجبهم هكا يخرجوا مره من الدار، الروتين ديال الدار والصداع ديال الدار. كذلك داكشي اللي كديريه اليوم كديريه غدا يا البنات. راكم عارفين علاش كنهضر. وهنايا ملي تجيبي وليداتك هكايا يفوجوا يشوفوا شويه الدنيا، تيتبردوا شويه، تيبدلوا داك الجو والروتين ديال المنزل، كتحسي بالراحه، تحسي براحه نفسيه كذلك. وواخا تكوني مريضه كتولي صحيحه. والله العظيم البنات، واخا انني جيت هكا باقي فيا هذيك الكحبه وباقي فيا شويه ديال سميتو، ولكن مع ذلك هزيت وليداتي وقلت لهم ما غاديش انني نديركم على الفرحه ديالكم. هذا غادي تجيو وغادي تفوجوا شويه وتشوفوا الدنيا. وجبناهم اليوم وهانتوما معايا البنات، مرحله نصور لكم لقطات.
نتمنى الغزالات ديالي الحبابات ديالي تكونوا دوزتوا معايا وقت جميل وفوجت عليكم شويه بهاد الامواج ديال البحر اللي كتريح النفس. كنتمنى لكم يا ربي السعاده وطول العمر والرزق بالسلام وزوال هذا الوباء ان شاء الله الرحمن الرحيم، ولقاء الاحباب والاصحاب، وكذلك نمشيو للمغرب ان شاء الله. السلام عليكم البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله. سلامه.